عليكم. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم انا كنحتسي القهوه ديالي كيف العاده. قلت علاش ما نوريكمش كيفاش تصايبوا السكراب ديال فرانك سكراب ولا المقشر ديال فرانك. هو معروف بزاف عند اليوتيوبرز وفي الانستغرام في الفيسبوك. المهم معروف بزاف لانه كيستعملوه كمقشر للبشره. هو عنده بزاف ديال الفوائد، وانا كنقدم لكم المقادير كيفاش كيتصاوب، لان لاباز ديالو ولا الاساس ديالو اللي هي القهوه، والقهوه حنا كنعرفوها كاملين. انا غنوريكم جوج ديال الطرق. هو هذا السكراب هذا زوين بزاف للبشره لانه كيعاود كيحيد هذيك الطبقه الفوقانيه ديال الجلده، وهو انتي اوكسيدانت، انتي ايج، انتي سيلوليت، يعني عنده بزاف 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 ديال الفوائد. حنا كنعرفوا الصنفره ولا التقشير بالقهوه هو مهم بزاف. غادي نخليكم مع المقادير والطريقه ديال التحضير. هاد الفرانك سكراب ولا هاد المقشر ديال الفرانك اللي هو لا باز ديال القهوه، فهو سهل جدا. انا غادي نوريكم كيفاش تصايبوه على طريقتين، وديروا الطريقه اللي كتناسبكم واللي كتناسب الجسم ديالكم. ولكن لا باز ديالو الاساسيه اللي هي القهوه عاديه، القهوه ديالنا اللي كنشربوا. غير انا كنديروا على جوج ديال الطرق. يا اما كندير القهوه اللي هي فلتري ديجا فلتري، يعني ملي كنشرب القهوه ديالي ديما كنخلي كنصفي وكنخلي القهوه اللي هي كنخدم بها السكراب ديالي ديال الوجه، وكنخدم بها السكراب في الحمام. كاينه هاد الطريقه هذه. غير غنوريكم انا غير الاضافات. يعني غتاخذوا مثلا هاد القهوه هذه، غنوريكم غير اكزومبل بسيط وانتم باش تخدموا عليه. يعني ما عند لا كونتيتي كتمشي على حسب واش غادي تخدم به الجسم ولا تخدم به الصنفره ديال الوجه. وبالنسبه للصنفره كنديروها من 2 حتى ل3 المرات في الاسبوع، ما عندك حتى مشكل. الله يجعلك، انا عندي مثلا غندير هذه، الله يجعلني نديرها كل نهار، ما عنديش اشكال، لان اصلا ما فيهاش مشكل. المشكله هي ديك الاضافات. يعني الا بغيتي ديري صنفره عاديه ممكن ديريها غير بالقهوه والعسل، داكوغ. كتضيفي القهوه والعسل وغديري بها الصنفره للوجه ديالك، اولا القهوه زيت الزيتون، القهوه والكوكو اللي بغيتي، اولا غير القهوه بوحدها. غادي نجيو الا بغينا نديرو الصنفره وتكون فيها الاكسفوليشن، يكون فيها تقشير ويكون فيها تفتيح وما الى ذلك. هادو هما الاضافات. بالنسبه لهذا السكراب ديال الجسم كنزيدو فيه واحد جوج مسائل، اللي هو الزنجبيل والقرفه. كنزيدوا شويه ديال الزنجبيل على حسب الكميه، وشويه ديال القرفه على حسب الكميه، داكوغ. وغادي عندنا جوج المسائل اخرى اللي كنضيفوا، اللي هو عندنا الملح ديال البحر وسنيده، داكوغ. الا ما توفرش عندكم الملح البحر، يكون عندكم غير الملحه العاديه ديال الطعام وسنيده. اللي عندهم حساسيه من الملح ولا يخافوا مثلا عندهم اريتيشن ولا شي حاجه، غادي يديروا غير سنيده فقط. يعني كنديروا مثلا معلقه تقريبا، داكوغ. اللي ما عندوش مشكل مع الملح ممكن يضيف شويه ديال الملح، لانها كتساعد كذلك حتى هي في الصنفره. اللي عنده قلنا الاغيتاسيون غادي انولي الملحه اصلا، لا الملحه ديال البحر ولا الملحه اخرى، غادي يستعن بسنيده اولا العسل، داكوغ. ها هو الخليط عندنا واجد. الاضافه اللي كنضيف انا اللي هو الحامض. كنديروا لو زيت هذاك القشره كنحك الحامضه، كناخذ القشره ديالها والعصير ديالها، كندير واحد شويه ديال العصير بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الاريتيشن. باش نهضروا على الفوائد ديال هذا المقشر، فهو عنده بزاف ديال الفوائد. ومن اهم الفوائد انه كيحارب السيلوليت، ما كيخليش البشره ترهل، كيمنع ظهور ولا كيمنع الشيخوخه ديال البشره. واهم حاجه واهم نقطه اللي هي هذيك، كيخلي البشره مشدوده، يعني البشره ما كيبقاش فيها هذاك الترهل وما الى ذلك. بالنسبه اللي بغيتو تزيدوا مثلا بعض الزيوت ولا شي حاجه بحال الكوكو، بحال الارغان، بحال الويل داموند، بحال الزيت ديال الورد، المهم الزيوت اللي كتزيد في الفعاليه ديال التفتيح وديال شد البشره ممكن تضيفوها، ما عندكمش اشكال. غادي نجيو للسكراب الثاني اللي هو كيكون غير بالبن بالقهوه. انا هنا كندير غير كميه غير باش نوريكم. ما نتوما كديروا ملي كتبغيو ديروا غديروا الكميه اللي غتناسب الوجه ديالكم والجسم ديالكم. الا بغيتو ديروا الصنفره اولا السكراب تقشير هذا ديالكم الجسم ديالكم. غادي غير اكزومبل نفس الطريقه كنديروا شويه ديال الزنجبيل وشويه ديال القرفه. الزنجبيل على عاده على انه كيفتح، فهو كيساعد على الدوره الدمويه هو والقرفه، داكوغ. يعني هنا الكميه ما
خصهاش تكون كثيره على حسب الجسم، داكوغ، لانه كيسخن الذات. علاش ملي كنهضروا هنا كنقولوا كيساعد على الدوره الدمويه، وكذلك كيساعد على محاربه للسيلوليت، هذوك الخطوط وما الى ذلك، والترهل ديال البشره، وهادو هما اصعب حاجه كتكون في البشره. فالزنجبيل زوين بزاف، القرفه زوينه كذلك بزاف. الوغ وكنجي للمرحله الاخرى اللي هي اللي كنضيف السكر والملح ديال البحر، اولا الملح العادي. كنضيف مثلا ملعقه. بالنسبه للناس، انا قلت بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل مع الملح ما يضيفوش الملح ابدا. انا ما عنديش اشكال، كنهضر بالنسبه لي انا ما عنديش اشكال. كاين اللي كيزيد البيكربونات دو سود، نسيت ما قلتهمش، البيكربونات دو سود كاين اللي كيزيدهم عوض انك ديري كاع هادو بجوج، ما عندناش اشكال، داكوغ. نسيت ما حطيتهمش عندي هنايا. وانا دائما كنضيف لو سيترون، بالنسبه للجسم، لانه كيساعد على التفتيح، خصوصا دابا في هذه الفتره هذه اللي حنا فيها، يعني من مور الصيف وهذيك الجسم كياخذ بعض البقاع من سواء من البحر سواء من، يعني الجسم ديالنا كيتبدل اللون ديالو. كنحاولوا حنايا في هذه الفتره هذه نردوا البشره ديالنا، نردوا لها اللون ديالها الاصلي. الوغ كنحتاج شي شويه ديال السيترون. بالنسبه اللي عنده مثلا حساسيه من السيترون ولا من الحامض، غيستعمل غير الزيت، غير لهذا القشور ديالها، كنحكو وكنديروه وكنخليوه وكنديوه معنا للحمام. هو احسن وقيته صراحه فين ممكن ندير الصنفاره هي مثلا اللي كنكون سخونه. هو ديجا سخون، ولكن ملي كيكونوا المسام مفتوحين، هذه هي الفكره، كيكونوا المسام مفتوحين، هذه هي احسن وقيته غادي نقدر ندير فيها هاد الفرانك سكراب. هذه هي احسن وقيته. الوغ انا غادي نعصر فيه الحامض ونوريكم كيفاش كيولي الشكل ديالو. انايا ضفت هنايا، زدت شويه ديال الكميه، وانا زدت شي شويه ديال الملح، ما عنديش معاها مشكل. وغادي ناخذ الزيت اولا هذاك القشور ديال الليمون، لانه كيطلق لينا هذاك الماده العطريه ولا الماده الفعاله، يعني تيطلق لينا هذيك الزيت كما كتشوفوا. هذيك اللي عنده بالنسبه للحامض، انا بارفو ما كيكونش واجد عندي الحامض، كنستعمل غير هذاك كناخذ الويل ايسونسيال ديال السيترون، وكندير بعض النقيطات، لانه هو اكليرسيسون، وكذلك كيعاون على لي سيلوليت وانا كنبغيه بزاف على حسب التفتيح ديال المنطقه. الوغ هادو هما لي زيت كتكون فيهم ديك الماده العطريه. انا قلت لكم ما توفرش عنده مثلا الحامض، انا بارفو ما كيكونش عندي، ولكن ضروري تكون عندي هذيك الويل ايسونسيال. وبالنسبه للاضافات ممكن تضيفوا اللي بغيتوا. انا قلت لكم ممكن تضيفوا مثلا شي زيت معينه، غير هي زيت خصها تكون شويه مائيه، اولا تكون ديال الترميم كذلك، ماشي غير زيت انا غادي تخلي لنا الزيت وصافي. فوالا. وغادي نعصر هاد الحامضه هذه هنايا، وغادي نجي كنعصروا الحامضه هكا. هادي بالنسبه لي انا ما عنديش مشكل مع السيترون، ما عنديش مشكل مع هذا، ما عنديش اشكال كاع. الواحد خصو يجرب الحساسيه، واش عنده حساسيه ولا ما عندوش. كندير تقريبا على حسب الكميه اللي عندي، وكنخلط هذا الشيء حتى كيولي عندي على شكل عجين. ما يكون، ما خصوش يكون عاوتاني، يعني خصو يكون تقريبا بحال هكا، يكون شويه ناشف باش يجينا بحال هذاك ديال الفرانك. كما قلت لكم ممكن تزيدوا نتوما العسل، ممكن تزيدوا اللي بغيتو في الصنفره، ما عندناش اشكال. الوغ كنخليوه واحد شي شويه على ما كينسجموا المكونات، وكنديوه معنا للحمام عادي ولا الدوش وكنديروه في اخر ايطاب، يعني حتى كنساليو الدوش ديالنا وداكشي كتبقى لينا واحد 10 دقائق ولا ربع ساعه، وكنديروه في الجسم ديالنا، وكنخليوه كذلك هاد المده هذه اللي قلنا 10 دقائق حتى 15 دقيقه، وكنغسلو. بالنسبه للناس اللي وضعوا مثلا الكوكو ولا العسل ولا وخلى لهم بحال نقولوا الجسم شويه بحال مزيت، كاين اللي ما كيبغيش هكاك، غادي ديري الجيل شاور ديالك في الاخر، غادي تشلي به ماشي اشكال. اي جيل شاور عندك، جيل دوش، اي جيل شاور غادي ديريه في الاخر، غير باش تحيدي داك كاين اللي ما كيبغيش داك في الاخر ديال الدوش، كاين اللي كيبغي تكون لابو ديالو ناشفه. فوالا انا كنجمع بالحامض الا لاحظتوا. المهم ديجا خصنا نخليو واحد شويه، انا بغيت غير باش نوريكم.
ما كنفركو ما حتى شي حاجه، هو راه كافي. وديجا حيت فيه الجانجومبر بودر، وفيه الكانيل بودر كذلك، فهو كيسخن اصلا، هو كيسخن على اللحم. سيرتو انا قلت لكم احسن وقيته كيدار فيها هي في الدوش ولا في الحمام. الوغ كنخليوه تقريبا مده ديال كنخليوه تقريبا 10 حتى ل 15 دقيقه حتى الجسم كي فريمون كيشرب هذيك المواد اللي كاينه. وكنديروا كوماج غير خفيف، كوماج يعني كنديروا كوماج خفيف، لان ديجا كاع دوك المكونات اللي حنا درنا راه تيعاونوا على الصنفره عاديه. كنديروا كوماج هكا خفيف وكنشلو. الا لقينا باللي بقات لابو ديالنا هو ديجا كتبقى لابو رطبه وكيتحيدوا منها هذوك كيتحيد منها الوسخ وداكشي. الا لقينا بلي لابو ديالنا مزيته وما عجبناش انها تكون مزيته، غير نديروا الشاور جيل. غير كتغسلوا الجسم ديالكم ولا الوجه ديالكم، ولا يستحسن باش تبقاو محافظين على ديك الرطوبه وهذيك النظافه وهذاك سميتو، يستحسن تستعملوا شي زيت بحال زيت الارغان، زيت اللوز، زيت ديال الورد. المهم كاين بزاف ديال الزيوت. الكالندولا حتى هي ممتازه، البوغاش ممتازه، ممكن بزاف ديال الكوكو كذلك ممتازه. المهم كنبغيش نبقى نذكر الزيوت باش ما نذكرش شي حاجه وننسى شي حاجه. مهم اهم حاجه انكم تستعملوا شي مرطب من بعد، ولا شي حليب عندكم ولا شي كريم، ولا باش تبقاو محافظين على ديك الرطوبه ديال البشره ديالكم والنضاره ديالها والنظافه ديالها. الوغ بالنسبه للسكراب قلنا كيتستعمل على بزاف ديال الاشكال. كاين هذه الطريقه قبل ما ننهي الفيديو، كاين هذه الطريقه هذه يعني كتصايبوه نتوما كيكون عندكم بحال هكا واجد ياك. وحتى كتمشيو مثلا بالنسبه للناس اللي كيمشيو للحمام، حتى تمشي للحمام وديريه مثلا هكا. نوريك اكزومبل عادي يعني ما عندكش الوقت مثلا، حتى كتمشي للحمام كديري مثلا هكا معلقه، ولا تديري مثلا العبار اللي غادي يكفاك، وكديري غير الماء، شويه ديال الماء سخون، يعني تيزربانه، وغديري به السكراب ديالك عادي جدا. يعني حنا الفكره هي المكونات ديال هاد السكراب هذا. المكونات ديالو الاساسيه اللي هي البن والسكر ولا الملح ديال البحر، اولا بجوج بيهم الا ما عندكش حساسيه من الملح. الوغ كنتمنى هاد الوصفه هذه تنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ديروا ليا سبسكرايب ولايك وشير لي فيديو، وفرجه ممتعه.